يسأل نفسه يزعل من الشباب اللي بيحاولوا ان هم ياخدوا طريق الهجرة غير الشرعية علشان يروحوا لدول تانية اوروبية مستوياتها الاقتصادية افضل سعيا وراء الرزق، وبيبص طبعا لجاره والقريبه ولابن خالته ولابن عمته اللي قدر ان هو يسافر ورجع او مرجعش بس بعت فلوس وقدر يبني بيت او يعمل شقة وقدر يتجوز وقدر يكون مبلغ نقدي علشان يقوم بالتزامات الحياة وقدر يعيش زي الناس، ولا يعني يزعل عليهم باعتبار ان هم بيتعرضوا لمسائل يعني بيغرقوا ساعات وهم رايحين في رحلة العذاب والضنا بتاعت المراكب دي، ولا يزعل على انه في وجود مافيا لتهريب الناس بطريقة غير شرعية. على كل حال دي يعني مشاعر مختلطة قوي بتحصل، ان مفيش شك ان الواحد نفسه ان الشباب دول